الا كان هاد الشيء اللي تيقول هاد السيد بصح، فراه حنا امام كارثة صحيه، حيت هاد الشيء اللي غتسمع خطير بزاف. والمصيبة والكارثه ان هاد المنتوج كندخلوه لديورنا يوميا. خوتي المغاربه، انا اخوكم. شنو معناتها؟ انني باغي لكم الخير، ما باغي لكم حتى شي حاجة اللي تضركم. ولهذا هذا الفيديو هو تحذيري. علاش؟ لان المعلومات اللي جايبها لكم انايا خطيرة وخطيرة ومهمة جدا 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 انكم تعرفوها، ماشي غير تعرفوها وتحتفظوا بالمعلومه لنفسكم، بل انكم خصكم تبارطاجيوها، لانها فيها الخير لحياتكم وحياه ولادكم وحياه الناس اللي كتبغيو ولا اللي كتعرفوا. القضية وما فيها خوتي المغاربه، ان واحد السيد هو فرنساوي الاصل، هو خبير التغذيه، جا للمغرب vacances، مشى لواحد ال magasin كبير مغربي ومشى بغى يشري الفروماج. المهم، فاذا به مشى يجيب la marque كيري. هو كيعرف المكونات ديال كيري في فرنسا، عارف شنو فيه. من يهز كيري ديال المغرب لقى فيه ثلاثة د المكونات زايدين على كيري اللي في فرنسا. هاد ثلاثة د المكونات الخوت كلهم كيعطيو ال cancer 100%. donc هو شنو دار؟ هز كاميرا ولا التليفون ديالو وصور وطرح سؤال، قال: علاش المغرب فيه ثلاثة د المكونات اللي كيعطيو ال cancer بينما في فرنسا ما فيه حتى شي حاجة من هذا الشيء؟ ماشي غير داك الشيء، مشى على les rayons ديال الفروماج كاملين، هز ب fromage ب fromage، ما كاينش فروماج واحد في المغرب اللي ما فيهش على الاقل جوج من هذوك المواد الا ما كانوش ثلاثه، الا فروماج واحد. وهذا الفروماج انا غادي نهضر عليه باش ما نمشي ندير ليه la publicité، ما نقولش سميتو، ولكن غادي نعرفكم اين هو غير بالفن باش نتوما تفهموا. بغيتيو تعطيوه لوليداتكم عطيوه، ما بغيتيوش ديروا نتوما كاع بناقص، بلاش من هذا الفروماج. ملي وصلتيو انكم كتعطيو ال cancer لولادكم بالمعلقه، ما بقى ما يتقال. هاد المسالة راه ما خصكش نسكتوا عليها، خاص شي واحد خبير ديال التغذية اللي يسمع هاد الهضرة ويمشي vérifier الا كانت بصح المعلومة اللي انا جايب صحيحه من هاد السيد هذا. ف vraiment خصنا نديروا علامة استفهام ونقولوا شنو كاين، qu'est-ce qui se passe؟ علاش فروماجات في المغرب فيهم مواد كتعطي ال cancer؟ ثلاثة المواد cancérigènes، منهم وحده فيها الفوسفات، بالفوسفات. واش نتوما غتوكلوا ولا غتوكلوا ولادكم الفوسفات؟ qu'est-ce que ça veut dire؟ donc اخوتي، ضروري تبارطاجيو هاد la vidéo باش خبير، شي واحد اللي كيفهم فهادشي ديال التغذيه، يمشي يشوف واش بصح هاد المعلومة صحيحه ولا لا.